النهارده بقى انا جايه لكم فيديو انا متاكده ان هو هيعجبكم. الصيف بدأ والحر بدأ والتلزيق بدأ، فلازم بقى ايه، نرطب على قلبنا وعلى نفسنا كده. فمفيش افضل ولا احلى من الحاجات الساقعه، ميلك شيك، اللوتس او الكراميل، حاجه كده تحفه. مكوناتها سهله جدا جدا وهتلاقوها عندكم ان شاء الله. معانا الخلاط، الكاس بتاعنا، معايا كمان بولتين كده من الايس كريم الفانيليا او الحليب، حاجه بيضه يعني، ايس كريم ابيض، اي بقى مستكه، فانيليا، حليب، اي حاجه. معايا بسكوته كده من ايه اللي هي بتاعه الايس كريم. هتلاقوا ان شاء الله الايس كريم والبسكوته ده في الجروب اللي انا جايبه منه بعروض حلوه قوي قوي واسعار حلوه جدا. هنزل لكم اللينك ان شاء الله في الديسكريبشن بوكس. حطيت كمان بولتين من الايس كريم وكوبايه من الحليب الساقع المتلج. كمان بسكوته بتاعه الايس كريم دي، او ممكن اي بسكوت بقى فيري، اي حاجه عندك. وحطيت شويه من الكراميل كده وشويه من ايه، من بسكوت اللوتس او زبده اللوتس اللي متوفر عندك. الكاس بقى بتاعك كده، وغرقيه صوص كراميل، واضربي الحاجات دي بقى في الخلاط مع شويه سكر اذا انتوا حابينها تكون مسكره شويه. وحطي بقى ايه، صبي كده الميلك شيك بتاعك القمر ده، وحطي عليه شويه من بسكوت اللوتس كده، شويه من صوص الكراميل، بس خلاص. احلى ميلك شيك لوتس او كراميل، تحفه. جربوه ان شاء الله يعجبكم جدا. ممكن تضيفوا اي فليفر انتوا حابينه، بعيد عن اللوتس وبعيد عن الكراميل برضو، براحتكم خالص. بس دي الطريقه الصح عشان تشربي احلى ميلك شيك لوتس او كراميل. يا رب الفيديو يعجبكم، متنسيش لايك وشير. اشوفكم على خير في رعايه الله، مع الف سلامه.